السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في فيديو جديد، يا رب تكونوا بخير. هننفذ النهاردة مع بعض شنطة كروس، تنفع شنطة وتنفع محفظة أو بورتوفيه زي ما تحبي، هتمشي معاكي في كل حاجة. وهستخدم في الشنطة فريم معدن اللي هو الصغير ده، مقاسه 10 سنتي. تقدري ان انت تنفذي الشنطة من غير الفريم. هتشوفي الجزء اللي هنركب فيه الفريم ازاي في الشرح، ان انت تقدري تعمليه من غير الفريم ده. وهستخدم خيط مكرمية سلسلة، هو خيط ايطالي اشتغلنا بيه الشنطة اللي قبل دي. وهستخدم معاه ابرة مقاس 4.5 مليمتر. تقدري تشتغلي باي نوع خيط مناسب للشنط، وابرة مناسبة للخيط اللي انت هتشتغلي بيه. هنبدأ ونشوف الخطوات، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو لو اول مرة بتتابعيني. ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. اول حاجة كده هنعمل عقدة البداية، وهنشتغل 23 سلسلة. اشتغلت 23 سلسلة. هنقلب السلسلة على الظهر، وهنسيب اول سلسلة منهم، وهيكون معانا 22 سلسلة. هنشتغل فوق كل سلسلة منهم غرزة حشو واحدة لاخر سلسلة في السطر. ده شكل السطر الاول. هنبتدي دلوقتي ونشتغل سطر جديد، وهنرتفع بسلسلة. هنلف الشغل، وفوق كل غرزة حشو هنعمل غرزة حشو واحدة لاخر السطر. كده عملنا سطرين بغرزة الحشو. هنكمل بنفس الطريقة 13 سطر كمان، يعني ده معانا كده سطرين. هشتغل فوق السطرين 13 سطر بغرزة الحشو، فوق كل غرزة غرزة حشو واحدة، يعني معانا في كل سطر 22 غرزة حشو. خلصت كده 15 سطر من غرزة الحشو. دلوقتي هنبتدي سطر جديد، وهنرتفع بسلسلة. هنلف الشغل، والسطر ده هيكون بغرزة الحشو بس في الحلقة الأمامية، يعني مش هعدي بالإبرة تحت الحلقتين، هعدي بس من الحلقة الأمامية للغرزة لآخر السطر. وصلت لآخر السطر بعد ما اشتغلت السطر ده كله في الحلقة الأمامية. هنرتفع بسلسلة، وهنشتغل سطر جديد. ده شكل السطر كده من الخلف، بس هنشتغل تحت الحلقتين السطر ده، يعني سطر بغرزة الحشو عادي جدا تحت الحلقتين. وصلت كده لآخر السطر، هشتغل كمان سطرين بغرزة الحشو. بعد السطر اللي احنا اشتغلناه في الحلقة الأمامية اشتغلنا بعده 3 سطور. ده السطر اللي في الحلقة الأمامية، واشتغلنا بعده 3 سطور من غرزة الحشو تحت الحلقتين. دلوقتي هنبتدي سطر جديد، وهنرتفع بسلسلة،
والسطر ده هيكون بغرزة الحشو بس في الحلقة الأمامية زي السطر اللي اشتغلناه. هنعدي من الحلقة الأمامية ونسيب الحلقة الخلفية ونكمل لآخر السطر. كده خلصنا سطر غرزة الحشو اللي اشتغلناه في الحلقة الأمامية، ومعانا الأربع السطور اللي تحت عبارة عن قاعدة الشنطة. دلوقتي هنشتغل بغرزة الحشو عادي جدا، فوق كل غرزة غرزة واحدة تحت الحلقتين، وهنشتغل 15 سطر من غرزة الحشو بعد السطر اللي اشتغلناه في الحلقة الأمامية. خلصت كده سطور غرز الحشو، ومعايا في الناحية ديت 16 سطر من غرزة الحشو، لكن في الناحية التانية 15 سطر، لان احنا دلوقتي هنشتغل على القطعة كلها بغرزة الحشو، فهنزود سطر في الناحية التانية، فهيكون معايا 16 زي الناحية دي بالظبط. هنا اخر غرزة اشتغلتها مش هشتغل جنبها حاجة، هروح للسطر اللي بعدها على طول في الحلقة اللي هنا كده في الجنب، وهشتغل غرزة حشو. في جوانب القطعة اللي احنا هنشتغلها مش هنشتغل زيادات في الجوانب، قصاد كل سطر غرزة واحدة بس من غرزة الحشو على القطعة كلها. كده اشتغلت على القطعة كلها بغرزة الحشو زي ما قلنا في الجوانب، ما عملناش زيادات، غرزة واحدة بس قصاد كل سطر. دلوقتي هنقطع الخيط وننهي الشغل. هنسحب طرف الخيط كده وهروح لأول غرزة حشو في السطر، وهسحب من تحتها طرف الخيط، هعدي من تحت الحلقتين ونسحب طرف الخيط، وبعدين آخر غرزة اشتغلناها هنعدي من المنتصف ونسحب طرف الخيط كده جوه الشغل، والطرف الزيادة هندريه تحت الغرز. كده معانا آخر غرزة زي أول غرزة. كده خلصنا أول جزء من الشنطة، وهنبتدي دلوقتي ونشتغل الجزء اللي احنا هنركب فيه الفريم. وزي ما قلنا لو مش متوفر عندك الفريم تقدري تشتغلي بنفس الطريقة اللي احنا هنشتغل بيها، وتقفلي الجزء اللي احنا هنركب فيه الفريم بزرار او بقفل مغناطيس زي ما تحبي. اول حاجة هنعمل عقدة البداية وهنشتغل 11 سلسلة. طبعا عدد السلاسل متوقف على حسب نوع الخيط اللي انت بتشتغلي بيه. هنشتغل 11 سلسلة وهنشوف هنقيسهم ازاي بمقاس الفريم. كده عملت 11 سلسلة، وهنقيس كده من داخل الفريم. طبعا لو بتشتغلي بخيط ارفع او بخيط سميك فهيختلف عدد السلاسل، تقيسي كده من الداخل. دلوقتي هرتفع بسلسلة كمان، وهقلب السلسلة على الظهر، هسيب السلسلة اللي ارتفعت بيها، وعلى 11 سلسلة هشتغل
11 غرزة حشو لآخر السطر. خلصت السطر الأول وهنبتدي بسطر جديد ونرتفع سلسلة ونلف الشغل، وهنشتغل فوق كل غرزة حشو غرزة حشو واحدة لآخر السطر. كده عملنا سطرين من غرزة الحشو، والسطر التالت هنرتفع بسلسلة. فوق أول غرزة حشو هنشتغل غرزة حشو عادية، والغرزة اللي بعدها مش هعدي من تحت الحلقتين، هنزل كده من تحت الغرزة رقم 2، نعدي كده من تحت الغرزة ونسحب الخيط، وهنشتغل غرزة حشو عميقة هتكون معانا بالشكل ده. الغرزة اللي بعدها غرزة حشو عادية، واللي بعدها غرزة حشو عميقة، وبنفس الطريقة لآخر السطر نشتغل غرزة حشو عادية واللي بعدها غرزة حشو عميقة. ده شكل السطر معانا بغرزة الحشو العادية وغرزة الحشو العميقة. هنرتفع بسلسلة وهنلف الشغل. اخر غرزة كانت غرزة حشو عادية، فهنبتدي السطر بغرزة حشو عميقة. يعني السطر ده هيكون غرزة الحشو العميقة، هنشتغل غرزة حشو عادية، وغرزة الحشو العادية هنعدي كده من تحتها ونسحب الخيط ونشتغل غرزة حشو عميقة. الغرزة اللي بعدها هتكون غرزة حشو عادية فوق غرزة الحشو العميقة لآخر السطر. هكرر دلوقتي عدد من السطور بنفس الطريقة ونرجع نكمل مع بعض. اشتغلت كده عدد من السطور بنفس الطريقة، وطبعا عدد السطور هيختلف على حسب نوع الخيط اللي انت بتشتغلي بيه. بعد ما اشتغلت عدد من السطور بغرزة الحشو العادية وغرزة الحشو العميقة، اشتغلت سطر من غرزة الحشو في الحلقة الأمامية، وبعده سطر من غرزة الحشو تحت الحلقتين، وبعده سطر من غرزة الحشو بالحلقة الأمامية، وكملت بغرز الحشو. عدد السطور اللي اشتغلته هنا بنفس طول عدد السطور اللي اشتغلته في الناحية التانية. وطبعا السطور اللي اشتغلناها في الحلقة الأمامية زي القطعة الأولى بنفس الطريقة، بس هنا اشتغلنا سطرين بس. هنشوف دلوقتي مقاس القطعة اللي احنا اشتغلناها كام سنتي. طولها بالظبط 16 سنتي، وطبعا السطور اللي من غرزة الحشو في الناحية التانية بنفس الطول 16 سنتي.
القطعة الاولى اللي احنا اشتغلناها هنقيسها بالطريقة ديت كده، طولها 19 سنتي. يعني القطعة التانية اللي هنركب فيها الفريم هتكون اقل من طول القطعة الاولى ب3 سنتي، فعشان كده قلنا عدد السطور هيختلف. المهم المقاس كده تقيسيه وتشوفي المقاس ده يكون اقل من القطعة الاولى ب3 سنتي. هنعمل دلوقتي جيب داخلي للشنطة، ممكن تعمليه بالقماش او لو متوفر عندك البوري ده بيكون بالشكل ده. هنجيب قطعة من البوري ونقصها بمقاس الجيب، بنتنيها كده. ومعانا هنا الاربع سطور اللي اشتغلناهم في القاعدة، ده المكان اللي هنبدأ نخيط فيه الجيب. المهم ان يكون طول الجيب اقل من طول الشنطة ب2 ل2.5 سنتي. يعني هو معايا هنا حوالي 10 سنتي او 10.5، حاجة بسيطة بعد ال10. فهيكون معانا كده بالشكل ده لما نتنيه اقل كده من ارتفاع الشنطة ب2 ل2.5 سنتي، عشان طبعا هنركب السوستة ونكون قادرين ان احنا نقفلها كويس. دلوقتي هنبطن قطعة البوري بلون قماش مناسب للون الشنطة او اي قماش متوفر عندك. كمان ناخد بالنا من عرض الجيب، هو طوله هنا 16 سنتي، وعرض الشنطة 19، يعني يكون الجوانب برضو اقل علشان واحنا بنقفل الشنطة اقل منها ب3 سنتي. يعني هيكون سايبين من الجنب ده 1.5 سنتي و1.5 سنتي. ده كده شكل قطعة البوري بعد ما بطنتها بالقماش. هنتنيها كده بالشكل ده وهنخيطها ما بين الاربع سطور اللي اشتغلناهم في القاعدة. سايبه كده فراغ من القماش عشان اقدر اخيط منه، ما يكونش صعب وانا بخيط في البوري، عشان الابره تعدي ما بينهم. كمان لو حابه تعملي بطانه للشنطه عشان تكون مناسبه كده مع الجيب، هتجيبي قطعه قماش بنفس الطول وعرض اول قطعه احنا اشتغلناها. بس قبل ما نركب البطانه هنخيط القطعتين اللي احنا اشتغلناهم، القطعه اللي احنا هنركب فيها الفريم والقطعه الاولى هنثبتهم الاتنين مع بعض. هخيط القطعتين كده مع بعض بخيط السنارة او الخيط اللي هو الشفاف ده وبالإبرة العادية. اهم حاجة نظبط القطعتين مع بعض. هنا السطرين اللي اشتغلناهم في الحلقة الامامية هيكون كده في المكان ده. ممكن تثبتي بدبابيس قبل ما تخيطي عشان تطلع معاكي مظبوطة. هخيط من هنا لحد ما نوصل للمكان اللي هو هنركب فيه الفريم. خيطت كده لحد ما وصلت للمكان اللي احنا هنركب فيه الفريم. هنفتحه كده بالشكل ده، ونحاول ان احنا ندخل الغرز في الفراغ اللي في الفريم كده، علشان هنخيط الغرز مع الفتحات اللي موجودة في الفريم.
ثبت كده الغرز في الفريم. هخيط الجزء ده اللي احنا ثبتنا فيه الفريم في القطعة اللي تحته. هخيط الجزء التاني كده في الفريم برضو، ونعدي الغرز في الفراغ ونخيط بالإبرة زي ما خيطنا الجزء التاني. كده ركبنا الفريم من ناحيتين على كده بالشكل ده. دلوقتي هنقفل جوانب القطعة ديت. هجيب إبرة التنظيف ونفس الخيط اللي احنا شغالين بيه عشان نقفل الجوانب، وهعدي كده بالإبرة الأول من الداخل بالشكل ده. هعدي بالإبرة كده من الناحية دي ومن الناحية التانية، اخدهم كده الاتنين مع بعض ونسحب الخيط. هقفل تاني الغرزتين دولت كده مع بعض عشان تكون متثبتة كويس. وهخيط في اتجاه واحد، يعني هرجع تاني من الجنب ده واعدي بالإبرة من الناحية التانية ونسحب الخيط، واقفل القطعة كلها او الجنب كله كده بنفس الطريقة. بنعدي من الجنب ده وناخد الغرزة اللي قصادها ونسحب الخيط. هنقفل الناحية دي كده بنفس الطريقة. كده خلصنا الجزء ده زي ما احنا شايفين. دلوقتي هنبتدي نركب البطانة والجيب ونقفل باقي الشنطة. نظبط كده البطانة مع القطعة ديت بالشكل ده، ونجيب دبابيس ونثبتها كويس علشان نقدر نخيطها بطريقة صحيحة. بعد ما نحط الدبابيس ونبتدي نخيط بإبرة الخياطة العادية.
بعد ما خيطت البطانة في الشنطة، ده الجزء اللي احنا كنا عاملينه للجيب بالبوري وبطناه بالقماش. خيطته كده في الوسط بالشكل ده زي ما احنا شايفين، وهنقفله دلوقتي من الجوانب. معايا هنا السطرين او الاربع سطور اللي اشتغلناهم في القاعدة، ما بين السطور اللي اشتغلناها في الحلقة الامامية خيطت الجزء ده ما بينهم كده، يعني ما بين الاربع سطور، طبعا سايبين فراغ كده من الجنبين. هبتدي دلوقتي واقفل الجوانب بتاعت الجيب. واحنا بنقفل جوانب الجيب هنجيب كده قطعتين من القماش لكل جنب، ده عشان هنعمل بيه جوانب كده جوه الشنطة. الجوانب ديت هتكون بطول الجيب، هنشوفها دلوقتي. هنقفل الجيب كده، والجوانب هتكون بنفس طول الجيب. هنجيب قطعة كده من القماش ومن المنتصف كده، وهنثبتها بدبوس مع الجنبين كده بتوع الجيب عشان نخيط القطعة ديت مع جوانب الجيب. ودي هتكون عبارة عن الجوانب الداخلية اللي جوه الشنطة عشان تدينا وسع من الداخل. بعد ما خيطنا الجيب كده مع الجوانب بقت معانا كده بالشكل ده كده، وده شكل الجيب من الداخل. دلوقتي عايزين نخيط الجوانب ديت كل جنب من هنا مع الجزء اللي قصاده. فهنعمل ايه؟ هنتني كده كل قطعة وهنخيطها من تحت، يعني هنتنيها بالشكل ده وهنخيط بس الجزء اللي تحت. هنخيط الجزء ده ده الشكل كده بعد ما قفلتها من تحت بإبرة الخياطة عشان هنخيطها في الجنب كده. هبتدي دلوقتي اخيط باقي الجوانب بنفس الطريقة. قفلت الاربع جوانب، الاتنين هنا كده والاتنين التانيين بنفس الشكل. هنخيط الجوانب اللي احنا قفلناها كده كل جنب مع الجنب اللي قصاده من الناحية ديت كده بالشكل ده.
قفلت الاربع جوانب زي ما احنا شايفين قد ايه الشنطة صغيرة وجميلة لكنها واسعة جدا من الداخل. دلوقتي هنركب سوستة للجيب اللي جوه. هنجيب سوستة صغيرة وهنركبها برضو للجيب بإبرة الخياطة العادية، وكمان هنركب سوستة للشنطة كلها من بره. هنركبها من هنا كده بالشكل ده، وناخد بالنا ان جرار السوستة او الفتحة بتاعة السوستة تكون في الجزء اللي هو فيه الفريم، تكون كده بالشكل ده. وانت بتخيطي السوستة حاولي ان انت تثبتيها بدبابيس زي ما ثبتنا برضو البطانة علشان تطلع معاكي مظبوطة وما ترجعيش تفكيها تاني وانت بتخيطي. ركبت السوستة بالشكل ده، وكمان ركبت سوستة الجيب. الشنطة حجمها صغير لكن هتشيل معانا حاجات كتير، ينفع هنا ان احنا نحط الموبايل. كمان تقدري تستخدمي الجيب ده لأي حاجة تانية غير الموبايل، او ممكن تحطي فيها المحفظة لو عندك محفظة صغيرة، والجيب تستخدميه مثلا للفكة او في الفلوس. وكمان الجنب التاني ده تقدري تحطي فيه اي حاجة، يعني شنطة صغيرة وعملية جدا وجميلة. اخر حاجة نعملها ان احنا نعمل ايد للشنطة، وطبعا الشنطة محتاجة ايد رقيقة كده وصغيرة، مش محتاجة ايد كبيرة. لو متوفر عندك ايد جلد تكون مناسبة، او لو مش متوفر فنعمل ايد بالخيط. طريقتها سهلة وبسيطة جدا. هنعمل عقدة البداية وهنشتغل عدد من السلاسل بطول الايد، يعني هتعملي عدد من السلاسل بطول الايد المناسب للشنطة، سواء عايزة الايد طويلة او قصيرة. بعد ما نعمل عدد السلاسل المناسب، انا شغالة بس نموذج معاكم، تعملي عدد من السلاسل وتقلبي السلسلة على الظهر، وهنسيب اول سلسلة، وعلى ظهر السلسلة كده هنشتغل غرزة منزلقة. فوق كل سلسلة غرزة منزلقة لآخر سلسلة من اللي انت عملتيهم. هتكون معانا بالشكل ده لما نشتغل بغرزة المنزلقة كده بالشكل ده. الايد رفيعة ورقيقة، مش محتاجة الشنطة ان هي تكون لها ايد عريضة، وعلى حسب المتوفر عندك ممكن تركبي ايد اللي هي السلسلة المعدن، او ايد جلد، او الايد اللي احنا عملناها دلوقتي، وهتركبي فيها جنش او حلقات وتركبيها في الشنطة. معايا هنا الايد الجلد اللي انا هركبها، هنركبها كده. دي الطريقة اللي انت هتركبي بيها اي ايد انت هتستخدميها. بنركب واحدة في الجنب ده كده، والناحية التانية بنركبها ورا، يعني مش بيكونوا الاتنين في اتجاه واحد. اي ايد هتركبيها بنفس الطريقة. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة، واتمنى يكون تصميم الشنطة عجبكم، والشنطة من تصميمي كلها. يا رب تكون عجبتكم، وما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في التعليقات،
ولو اول مرة بتتابعيني ما تنسيش تشتركي في القناة وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد، واستنوني في فيديو جديد وتصميم جديد بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.